Partagez، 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 partagez والله في ال maximum. يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم. مرحبا بكم البنات. هاي ال partage تاع اليوم راح تربح سروال معانا اليوم. تخير سروال في ال partage، الرابحة تاع ال partage عندها سروال هدية من شركة بروموت. وشنو اليوم؟ j'aime، commentaire، partage، j'aime، commentaire، partage. هاي السلعة اللي دخلت ما شاء الله، تولو تولو les pantalons روعة، سلعة عالمية خواتاتنا. هاي البنات، هاي ال partage وال partage، راكم تشوفوا جبل تاع سروال، الجبل خواتاتنا، جبال خواتاتنا الله يبارك تاع les pantalons. اللي حوسوا ال grande taille عندنا ال grande taille حتى 54 56. اللي حب grande taille عندنا خواتاتنا، الجينا راهو على راسو. شو الله يبارك les modèles. هاي ال partage بان ديماريكم في ال live تاع les jeans اليوم. هاي خواتاتنا، j'aime، commentaire، partager لصحاباتك. هاي الروباي حاضره toujours، راه تاع 200 الف الله يبارك، راهي disponible خواتاتنا. الروبه اللي مدايره حاله خواتاتنا، والله هذا وين فرغنا، هذا وين زدنا فرغنا les couleurs. ها كل يوم نفرغوا منها ما شاء الله. الروبه اللي ما شافوش ال live تاع البارح على الروبه راهي disponible. هاي تاع 200 الف خواتاتنا، l'occasion غير ما تراطيوهاش. هاي كيما راهي. والهنديه ثاني، والهنديه بيسوا هاي بيسوا الهندية، c'est bon، هاي très bien، هاي disponible خواتاتنا. الروبه راهي على راسها 200 الف، l'occasion تاع rentrée. سلام سلام سلام، ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظك اختي العزيزة، ربي يحفظك. مرحبا بكم، دار داركم. ها والسروال خواتاتنا راح نديماريو في السروال، راهو بقوة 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 بقوة. السروال الله يبارك ما شاء الله، l'ensemble حقه نفرغوا منه، l'ensemble تاع 240 الف راهو disponible خواتاتي. les couleurs كلها ها هنا شفتوه، راهو disponible ثاني toujours، نفرغوا منه les modèles بزاف. شفتوه الله يبارك، ensemble عالمي خواتاتنا. الجيلي والسروال تاعو كيمينو تاع rentrée، voilà صحيت. دوك باه نروحوا لهم ال live للسروال. شوف الله يبارك les modèles خواتاتي، قوة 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 قوة، ensemble عالمي خواتاتنا ما شاء الله. ولا ميسقسيو حق على survêtement تاع الباربي، هاي دخلتنا اليوم اهل خلاص تختكش الخوات. صحيت j'aime، هيا les j'aime خواتاتنا، j'aime، commentaire. صحيح الحجاب دخلتوه ولا مازال؟ اروح اروح الحجاب، فكروا اروح عبدو اروح الحجاب نسيناه مرة. الحجاب خواتاتنا راهو disponible، البرادا ال V وال carré شتوه الحجاب. شوف الله يبارك روعه، فيه les couleurs كل خواتاتنا، noir، bleu nuit، bleu jean، bleu ciel، جميع الالوان هم حاضرين لنا من الحجاب. هذا carré دوكا carré disponible ثاني ب 180 الف، les couleurs كل تاعو. ها شو الله يبارك les couleurs، noir، beige، ال rose، bleu ciel، bleu jean، ال vert، bordeaux، ال mauve، جميع الالوان تاع الحجاب حاضر. هذا في التيشيرت Turkish، tissu Turkish، ها هذا في ال tissu Turkish ثاني حاضر خواتاتنا. حجاب تاع rentrée روعه، هام les couleurs تاعو جميع الالوان حاضرين. صح درك نروحوا للسروال، بسم الله ما شاء الله. نبداو بالسروال. هاي بلا ما نطولوش عليكم ال live اليوم spécial السروال jean، ال jean taille haute. هذا taille haute، taille haute روعه الله يبارك في ال clair، ويجي déchiré من الفوق ومن تحت. شفتوه الموديل الاول زيت، روح على ال modèle deuxième. هذا grande taille خواتاتي فيه حتى ال 48 يا اخي، grande taille jean ثاني tissu مليح خواتاتنا. هذه اكل سلعه l'original، la qualité صاحيت. هذو انا بدينا لكم ب les slim اخواتاتي، هام les modèles صاحيت. روح زيت موديلات الله يبارك روعه. هذا ثاني motif اخر، شو كيف يجي ما فيهش la ceinture كيما هذا الاول، هذا فيه الحزام، هذا هاو كيف يجي، ويجي فيه les pinces، يجي كلي رايح ال boyfriend هو slim. زيت اروح على modèle quatrième، موديلات الله يبارك ال blanc حاضر، الجين اخواتاتنا الاستيكيه تكسلوا عبدو صاحيت، الاستيكي روعه، à cheville taille haute يقتل، سلعه la rentrée خواتاتنا في الجينه وكل موديلاتها روعه الله يبارك. slim هذا ثاني noir simple مرة. زيت كمل لتحت باهر نخلصوا ال slim مرة ومن بعد نروح الموديل. هذا شو كيف يجيب les boutons، voilà هاو les boutons تاعو، يجي فيه quatre boutons خواتاتي. ماركه، الله يبارك، عالميه، فيه les tailles حتى ل 6 XL. هذيك 44، هذا فيه ال grande taille حتى ل 6 XL و élastique، jean élastique جاي jean jeans كيما نقولوا. هذا spécial grande taille خواتي، يجي carré يا اخي، دور لي تشوف devant، يجي carré ويجي فيه لهنا هاي العفسة ال pièce jean ويجي فيه la fente. شو الله يبارك، ها موديلات قويين خواتاتي، شو الله يبارك، موديل في ال simple واقف وفيه les tailles حتى ل 50. هذا فيه ال grande taille، فيه ال petite taille من 38 حتى ل 52 في الجينز. هذا gris souris، شفتوه؟ صحيت، روح لهم المود. هاكم تشوفوا الجماعة اللي intéressés بال jean خواتاتنا، راهو ال jean بقوه، زيت سلعه اكل جديده، اكل تاع اليوم. هذا شو الله يبارك فراد في الرومو، هذا la marque رومو، هاي la marque عالمية خواتاتنا. الجين اللي جبوكم الله يبارك روعه، الرومو la marque هذه. هاتوا لهم، شوف الله يبارك، ها يجي فيه les pinces خواتاتنا، قوة ضاربه، ويجي slim à cheville. زيد les jeans noirs حاضر، صاحيت. هذا jeans noir ب élastique، ما فيش سبته يا اخي، يجي يطلع طول. اروح انا دوكا للفوق، الفوقاني ثاني ال grande taille. هذا خواتاتنا grande taille حتى ل 58، واحدة grande taille حتى ل 58. هذا jean simple روعه ثاني في ال clair يا اخي، صاحيت. زيد هذا noir spécial grande taille ثاني، noir في ال simple، شتوه؟ روعه، grande taille ثاني. زيد ال partage تاع اليوم تربح سروال معنا، لي partage اليوم تربح سروال. تخيروا لي يعجبها سروال ساموراي، boyfriend، كيما تحب، الكارغو. هذا ثاني نعم، شوف كيف يجي، هذا يجي فيه الحزام ويجي فيه les pinces ثاني، الله يبارك، toujours la marque العالمية رومو. هاي الرومو خويا، الرومو خويا، الله يبارك، سلعه وسومه. زيد روحنا الموديل اخر، عندنا خير كبير خواتاتنا. هذا وين هذا يجي déchiré شويه، هام شفتوا كيف يجي مطاشي مخربش كيما نقولوا مخبش، روعه. هذا الراد la marque تاعو مليحة ثاني. هذه سلعه كل ترك خواتاتنا، les pantalons. هذا grande taille في ال clair، صحيح، تجيب ال bouton. الاخر اللي نعسناه لكم يجي فيه لاستيك، هذا يجي فيه ال bouton. شو الله يبارك، grande taille حتى ل 54. oui، اللي حوسوا على ال grande taille خواتاتنا راهو حاضر الجين بقوه. شوف الله يبارك، هذا وشني؟ noir، صحيت. هذا pattes d'éléphant، دوكا من ثم وروح لل pattes d'eph. هذا ال pattes d'éléphant خواتاتنا noir، صحيت. هاي j'aime commentaire، j'aime commentaire، وراهم البنات. هيا les commentaires، اللي يجيو يشريو علينا les robes، واش تقولوا les ensembles؟ اعطيونا رايكم البنات، commentaire، j'aime. هاي تقدري ديري commentaire تربحي ان شاء الله معنا سروال اللي يعجبك. هذا pattes d'éléphant جاي déchiré من تحت، شتوه؟ السلعة راهي كل يوم تدخلنا خواتاتي، كل يوم arrivage، كل يوم، بسم الله ما شاء الله. هذا كو foncé يجي من هي نحي، تشوف الحبة هذيك اشكون اللي حطها من ثم؟ صحيت، voilà، هز لهم دوكا الكلام. ها blanc pattes d'éléphant، اللي سقسيو على ال pattes d'eph blanc حاضر خواتاتنا، و les tailles حتى 46. تما عندنا فيه ال grande taille خواتاتي، صحيت. هذاك foncé، الحبة كيما الاخرى من هي، صحيت. روح خلينا من ال foncé، حوسوا ها ال clair اللي ما نعتنا لهمش. هذا يجي clair خواتاتي، pattes d'éléphant، الله يبارك، روعه ما شاء الله. خواتاتنا السلعة الله يبارك اللي راهي تدخلنا l'occasion تاعكم، صحيت. pattes d'éléphant ال gris حاضر، ال noir، ال bleu ciel، ال bleu jean، ال blanc، ال marron، ال gris clair، ال gris souris، صحيت. هذه كلير شوية وهذه gris souris، وهذا يجي déchiré، ماهوش مخربش، مو جاي مخربش وماهوش déchiré من تحت، هاي يجي simple. عندنا اشكال وانواع تاع les pantalons خواتاتي، اكثر من 120 موديل دخلنا اليوم. هذا هزو ليش باراشيت، هزو هيه parachute jean، معليش، هذا parachute jean خواتاتنا، صحيت. روحنا دوكا لهذا اللي مداير حاله، روح لورا ازرب، روحنا لورا، لورا خواتاتنا، الله يبارك، ها هو الاواخر تاع الاواخر خواتاتي. يجي هذا يجي droite خواتاتي، قد الفوق قد التحت. شوفوا الله يبارك، هذا روعه، مش ساموراي، هذا droite خواتاتنا. هذا والاواخر، هذا كاين اللي فيه يجي فيه la fente على الجنب وكاين اللي ما فيهش. هذا ما فيهش la fente، هذا مداير حاله في الانستغرام خواتاتي. شوفوا الموديل كيف مخدوم وال tissu تاعو روعه، عالمي عالمي عالمي. فيه ال beige clair وال beige foncé، شفتوه؟ هذا فيه la fente عبدو، صحيت، او فيه قداه الموديل، كاين اللي فيه la fente، كاين اللي ما تجيش فيه la fente. الشقة هذه à côté، شفتوه؟ موديل خواتاتنا عالمي، les tailles فيه حتى 46 48، روعه. ال blanc، ال blanc cassé، هذا الله يبارك ال bleu. foncé، صحيت، bleu jean foncé فيه la fente. هذا عالمي هذا خواتاتنا، سلعه الله يبارك روعه. لي ال clochard، la couleur مدايره حاله هذه خواتاتنا، couleur clochard مدايره حاله خواتاتنا، فيه la fente عالمي، روعه روعه روعه. موديلات الله يبارك ما شاء الله. هذه رايحة كلي لل rouge marron، هذه marron بصح رايحة كلي لل marron، رايحة ال rouge brique، فهمتوني؟ marron هذه وكاينه تحتها marron اخرى. انا ترمو ضيق درناهم فوق بعضهم deux séries. شو الله يبارك، هذه la couleur marron ثاني toujours فيه la fente خواتاتي à côté. oui خواتاتي، موديلات اللي رانا ندخلوا فيهم في الجين ما شاء الله. لو l'occasion تاعكم تاع rentrée، هذا ساموراي يجي فيه les boutons من الفوق لتحت، تقوله الله يبارك تقوله، وزيد فيه déchiré يا اخي، هذا déchiré شتوه. هذا ساموراي ب les boutons وهو ماهوش déchiré، شتوه الله يبارك، يجي ماهوش déchiré ب les boutons، ها روعه صحيح. زيد هذاك ال bleu déchiré toujours ب les boutons ساموراي. انا في الساموراي خواتاتي، صحيت، اعطيك الصح. فيه ال foncé وفيه ال clair شويه. كاين هذا ال beige foncé الله يبارك، تولو ب les boutons ويجي simple محلول، les boutons يتحلوا la fente. وكاين ال simple خواتاتي، ها الله يبارك. السلعة خواتاتنا تاع rentrée، غير ما تراطيوش l'occasion. على بالي بلي جيت نخلعي موديل، زيد انا من تحت ساموراي نكملو موديل ينسيك في موديل خواتاتي. ساموراي يجي déchiré من الفوق من تحت، هذا شتوه الله يبارك روعه. صاحيت، زيد ال bleu ساموراي toujours، هذا bleu simple ساموراي خواتاتي. شوف الله يبارك، simple مرة ويجي طويل، حطوا عليك في الطولة عبدو، او يجي طويل خواتاتنا. صاحيت، روح زيد ال vert تاعو تقتل، فيها زوج vert. كاين ال vert هذه الحلوة ثاني الله يبارك. شو هذا يجي فيه la fente، صحيت، يجي فيه la fente على الجنب toujours. روح، وكاين تحته vert اخرى عبدو. الله يبارك خواتاتنا، السروال اللي دخلنا ما شاء الله، السروال خواتاتنا اللي دخل راهو داير حاله و la marque خواتاتنا. هذه سلعه اكل original، السروال اللي جبناه خواتاتي لورا ميس تهدر تهدر. شوف الله يبارك les modèles. راح زيد صوتينا ال clair تاعو، كاينه ال bleu clair اللي حوسوا على ال clair، هذيك هي. رحنا الموديل هذا، ها شفتوه، يجي clair ويجي فيه ال sablé شويه، شفتوه الله يبارك. ها موديلات خواتاتنا ما شاء الله. زيد روح لهم الساموراي الاخر déchiré simple ما فيهش les boutons وفيه la fente الجنب، قوة ضاربه. صحيت، موديلات الله يبارك روعه. دوك نروحوا les cargos ومن بعد نكملوا boyfriend، ولا نروحوا ال boyfriend قبل؟ رحنا les boyfriend. اي ها هذا اكل la ligne تاع les boyfriend منا خواتاتنا. السلعة له الله يبارك ما شاء الله، السلعة راهي دخلتنا ما شاء الله. هاتوا les modèles، شو خير كبير تما اللي تجي تلقى les tailles وتلقى le choix. هذا ال boyfriend خواتاتي، هذا ال gris souris، صحيت، هذا ال clair خلاص، شفتوه هذا clair، صحيت، يجي من فوق لاستيك تاع لاستيك من الفوق. زيد هذا يجي لاستيك ثاني من الفوق foncé خواتاتي، شتوه. السروال خواتاتنا راهو على راسو السروال ما شاء الله. هذا يجي مخربش شوية toujours في ال boyfriend خواتاتي رانا، وهذاك ما هو clair بزاف ما هو foncé moyen، روعه. صحيت، ورحنا دوكا les cargos. oui ال cargo عندنا في ال clair beige الله يبارك. صحيت، هذا هو ال devant تاعو، اعطيك الصح. ومن بعد نعدلو ليش تحطو برك. هذا في ال gris souris cargo toujours. صحيت، الكارغو خواتاتنا كاين disponible noir تاعو من تحته. هذا وشني؟ voilà cargo noir خواتاتي في ال simple. صحيت، les poches. زيد اشكال وانواع خيراتك يا ربي، موديلات الله يبارك. كارغو في ال beige، beige foncé. صحيت، زيد الكارغو في البيج مخيط بال noir الله يبارك. شو كيفاه خرج باهي الله يبارك، الخياطة تاعو في ال noir خواتاتنا، normalement يبانوا الموديلات. زيد هذا الكارغو في ال jean foncé. صحيت، زيد كاين الكارغو فيه quatre poches. هذا قد فيه poches، هذا يجي deux poches المخيط بالابيض، يجي deux poches، شفتوه deux poches، poche من و poche من، وكاين quatre poches تحته، او تحته تلقى في ال série اللوطانيه خلاص من تحت. صحيت، عندك التحت حطوا الشتا فوق الاخرى. موديلات اخواتاتنا، ما شاء الله. السلعه، ال magasin راهو saturé. هذا quatre poches، شفتوا كيف يجي؟ في poche من فوق و poche من تحت، والله يبارك. سلعه عالمية خواتاتي، سلعه تاع la rentrée. رانا دوكا ديمارينا في السلعة تاع la rentrée. روحنا دوكا منا toujours هذا في الساموراي، هذا اللي ساموراي خواتاتنا في ال simple، صحيت. في هذاك ال couleur beige clair، beige foncé، جميع الانواع. روح خواتاتنا باه ما نطولوش عليكم ال live، خاطر عندنا واحد 120 موديل، محال به يكفينا موديلات، محال، مازال خير. هذا côté اللي من هيه، دوكا رانا ولينا في ال côté اللي منا. شو، الله يبارك، هاتولهم هاتولهم، الله يبارك les modèles. هذاك ساموراي جميع الانواع خواتاتنا. هذا slim pattes d'éléphant، هذا صحيت ال blanc خواتاتنا. عندنا ال grande taille slim، grande taille، وعندنا ال petite taille blanc، صحيت. زيد هذا simple في ال clair، الله يبارك. زيد simple في ال gris، دور لي ال bouton تاعو à côté، الله يبارك. نحي داك شوف تبان هذيك العفسه، صاحي، تعطيك الصحه. ها قوة موديلات خواتاتنا تاع السروال، ما شاء الله. ورا دوف اعطيني الله به يبان عبدو، صحيت. simple، شو، الله يبارك، tissu. شو القفاله كيفاه؟ اي سلعه originale. شو القفاله وتجي مغطيه بالذاك، الله يبارك. هاتوا له شو من تحت وشني فيه. شو الله خواتاتنا، سلعه originale. هذو les pantalons، شوفي ال tissu تاعهم. هذا اغسلي وقلبي خواتاتنا، اللي جبناها السلعة هذه الاخرى، اغسلي وقلبي، سلعه originale الاصلية خواتاتنا. والسوم الله يبارك ما تحكيوش، قوه. شو ال noir تاعو ثاني، الله يبارك، ال raide simple à cheville élastique. شو les boutons قد فيهم boutons؟ شو الله يبارك les boutons. شو فيه سبعة قفايل، الله يبارك. تقول شوف قوة خواتاتنا. الجين اللي جبناه لكم راهو original، الله يبارك ما شاء الله. مازالوا les modèles من تحت، خير كبير خواتاتنا، بزاف عليهم، ما نعطيلهمش كلش. ها مازال هذا كل خواتاتنا سليم، الله يبارك. ها روعه ال pattes d'éléphant، boyfriend، اشكال وانواع تاع les pantalons خواتاتنا. هذا وش كاين، انا نعت لكم في السلعة تاع اليوم اللي دخلتنا في الجين، صح. دوكا ديروا j'aime، commentaire بان ديكلاريو الربحه. هاي j'aime، commentaire بان ديكلاريو الربحه خواتاتنا. شو l'ensemble، الله يبارك، هذا ensemble مداير حاله. شو قد ال prix تاعو؟ 590 الف. وفقنا رب العالمين، قلبناه لكم، جبناه، مش قلبناه، جبناه لكم 240 الف. ها شوفوا شوفوا les modèles بزاف تاعو. شو الله يبارك، هذا جات لبساته واحده، داتو علينا cliente، الله يبارك. ما عرفتش جات زاد شرات والله، اي جاها علامه. هذا موديل تاعو l'ensemble هذا، وال tissu تاعو ما نحكي لكش. هذا اكل تاع rentrée خواتاتي. ها l'ensemble، على بالي راكم تجيو، الله يبارك، ما تلقاوش تخيروا، موديلاتو كل ملاح. l'ensemble هذا court، شفتوه يجي liquette وسروال تاعها. انا مدايرين له solde، profitez l'occasion تاع rentrée، 240 الف، والله باطل. Liquette واحدة تروحي تشريها اختي العزيزة ب 240 ولا 250 ولا 300. هانا وفرنا لكم ensemble، الله يبارك، 240 الف. ها les couleurs تاعو، الله يبارك، روعه روعه روعه، باهي بالبزاف خواتاتنا، والله باهي بالبزاف. في حتى noir et blanc، اللي تحب noir et blanc ensemble حاضر. ها شفتوه، شو الله يبارك، عالمي عالمي ensemble هذا خواتاتنا، الله يبارك. الناس الكل داو منه وعجبهم ال tissu تاعو، خفيف هايل simple بهيون، الله يبارك. هو وهذا ثاني، الله يبارك، روعه. هذا ها هذا فرنسي، هذا يجي هكذا، وها اللي كسروال تاعها يجي تما couleur فريدة unie. ها يجي سروال و large. هاي المهم خواتاتنا، السلعة راهي كاينه تاع la rentrée، les sweats عندنا خواتاتنا، les jeans من الفوق، ها مراهم اشكال وانواع تاع les jeans. شوفوا الله يبارك، الخير خيراتك يا ربي. شوفوا ال live مازال ما درناش عليهم live. هاتولو les modèles ما شاء الله، حتى نلهي خلاص. هاتوله، الله يبارك، سلعة عالمية خواتاتنا. ال magasin complet راهو جديد كلش خواتاتنا. ها ما تلقاي منين تبداي خواتاتنا. مرحبا بكم، 58 ولاية، المحل محلكم، الدار داركم خواتاتي. مرحبا بكم. رانا نحلوا من 9 تاع الصباح ل9 تاع الليل باه نسكروا خواتاتنا. oui صح، دوكا نديكلاريو الرابحة اللي سعيدة الحظ. هذه حق الروبه، هاي ها شتو ال prix تاعها قداه؟ هذه الروبه تاع نوميديا خواتاتنا راهي باطل عند برومود. عيبا قداه وفرناها لكم اليوم؟ بقداه بقداه؟ شو الله يبارك، ب 150 الف. اروح هز المحبة يشوفها عبد النور، هز المحبه. هاي روبا ما شاء الله، هاتوا له، الله يبارك، ب 150 الف. اش بدلها ال manche تاعها، روعه. هاي تاع نوميديا خواتاتي، وفرناها اليوم بالتوفيق من عند الله. وزيد الحاجة المخيره فيها تلبس grande taille. هذه الروبه ب 150، وهام les couleurs تاعها اكل باطل باطل باطل. شو الله يبارك، ها. شو كيف مخدومة les couleurs تاعها، شو ال design تاعها، الله يبارك. سلعه عالمية خواتاتي، وفرناها لكم، دخلتنا اليوم ب 150 الف. هذه تلقاوها برا، ال chariot تاعها راهو برا باه نتفاهموا. صحيت، هاي j'aime، commentaire خواتاتي، j'aime، commentaire، partage، j'aime، commentaire، partage. راح نديكلاريو ربحه. اللي تربح اليوم، اللي راح تربح اليوم سروال معانا ساموراي. هاي هاي اليوم الربحه ان شاء الله سروال معانا. شكون يا درا سعيدة الحظ؟ يا درا شكون؟ الله يبارك، تخير السروال اللي يعجبها. يا درا شكون تخير السروال اللي يعجبها؟ يا ربي يا ربي يا ربي. Partage، ها وليت partager. اروى عبدو صور لنا هذه. هاي موشا ميشا، مش موشا موشا. موشا صور لنا هذه، موشا سوتيف 19، موشا سوتيف 19. صورها موشا سوتيف 19. هاك ربحتي معنا، بصحتك، ربحتي معنا سروال الله يبارك، وجي تخيري ان شاء الله من عند الشركه. والسلام عليكم ومرحبا بكم.